انت تشغله، هو يعرف يدخل ويسوي connect. هذا من الفارقات اللي سواها الحسن، انه في احد الاشهر اجت فاتورتي بالتليفون 4 ملايين. ويلي. وهو ليس تليفوني الشخصي وانما تليفون والدته. وحرنا بالسبب، وبعدين عرفنا انه الحسن كان يدخل الانترنت وينزل مواد مختلفة او افلام. اجت فاتورتي بالتليفون 4 ملايين. اجت فاتورتي بالتليفون 4 ملايين. الرواتب ليست بحقيقة، يعني من يقول الراتب 32، من يقول الراتب الحقيقي 12 و900. خلي يعلم كل العراقيين، يصفان ضريبة وما اعرف ايش تروح من عنده، اشتراك ما اعرف ايش، يصفان 10 ملايين ونص. هذه ال10 ملايين بالله 15 بالشهر اني خلصانه، لانه حقيقه، يعني اقول لك اياها حقيقة والله العظيم والله. ليش؟ لان مو هذه ال10 ملايين بالله 15 بالشهر اني خلصانه، لان هذه ال10 ملايين بالله 15 بالشهر اني خلصانه لان شوف اخي الكريم، خلي يسمع الشعب العراقي. انا اتكلم بصريح العباره، دا اتكلم انا شخصيا مطشر السامرائي اعارض الغاء رواتب التقاعد مال البرلمان. تعرف ليش؟ لان انا اذا الغوا الراتب التقاعد مالي ومرتي وجهالي داحوا، مثل ما هسه الشعب العراقي البائس اللي انا اتعاطف وياه تائه، يعني انا راح اصير مثل هذا التائه وانا في مصدر القرار. شلون احاسب واحد بايق مليارات؟ راح يساومني، المفروض يعطيني ما يكفيني. شوف نبيل، ثق بالله العظيم، كل الطبقة السياسية، راح أعيدها المرة الثالثة، كل الطبقة السياسية وأنا في مقدمتهم كنا مرتبين وضعنا ووضع عوائلنا، وإذا صار دم بالشارع ابن الخايبة راح يدفع الثمن، وإذا صار دم بالشارع ابن الخايبة راح يدفع الثمن. أنا أسأل، هل منطقي شخص يشتري 5 طقم قنفة في بيت واحد؟ إحنا العراقيين منو من عندنا يحط 5 طقم قنفات في بيته؟ هل منطقي 6 تلفزيونات في بيت واحد؟ السادة المفوضين معظمهم في شقق سكنية، والسادة النواب يعرفون حجم الشقة السكنية. هل الشقق تستحمل 6 تلفزيونات، 4 ثلاجات سيادة الرئيس؟ هل يعقل مفوض ياخذ 6 موبايلات يشتري من الدولة؟ هل يعقل الدولة تصرف على المفوض شهريا منظومة انترنت في بيته؟ ملزمة الدولة تشتري لي منظومة انترنت وتصرف عليها 400، بين ال 400 و 500 دولار شهريا. هل الدولة ملزمة حجلة الطفل تشتريها من أموال الدولة لمفوض سيادة الرئيس؟ حجلة الطفل ب 35 ألف دينار وصل استلام حجلة الطفل سيادة الرئيس. زوالي ما لذ وطاب، تركي وأنقرة ومصري، ويعني تلفزيونات، أكو أشياء ترفية سيادة الرئيس، خلاط توابل، مثرامة لحم، فيل نحاسي صغير، فيل نحاسي كبير، سمكة حرشفية، منظم غاز، منشر غسيل سيادة الرئيس، خاوليات حمام. الدولة ملزمة هاي قضايانا الشخصية تشتريها، إن قضايا أطفالنا، مرة أكو قضايا كبيرة ممكن ضرورية مهمة، يعني هاي شمعة ملابس عدد 7. أحد المفوضين سيادة الرئيس عنده بيتين، يعني هل الدولة ملزمة اللي يتزوج زوجتين تأثث له مرتين؟ لدواعي السرية والضرورات الأمنية مولدة لبيت السيد المفوض، نقول لدواعي السرية والضرورات الأمنية نسوي دعوة مباشرة نشتري مولدة ب10,000 دولار لدور السادة المفوضين. لحد الآن ماشي، اشترينا مولدات لدور السادة المفوضين. قرار في نفس الجلسة تخصيص مبلغ 12 مليون دينار لشراء كرفان لدور السادة المفوضين، هم مشينا. هاي المولدات اشترتها الدولة للسادة المفوضين. هل ملزمة الدولة بدفع أموال الغاز يصرف شهريا لدور السادة المفوضين؟ ملزمة الدولة تسدد غاز لدورهم؟ تقول لي ماكو، أقول لك هذا المستند وبإمكاننا نطبعه ونوزعه على السادة النواب. هاي المستندات السلف اللي مستلمة باسم السادة المفوضين، وإذا تحبون أذكر تلفزيون عنده وين معرفني؟ لا، أترك القرار لكم وأنتم اللي تحكمون عليه. بطانيات ووسادات دواشق اسفنت. طيب من تعينوا المفوضين ما كان عندهم حتى دوشق، يعني معقولة المفوض من اجى ماكو أي شيء في بيته بحيث اشترى من الأخرى إلى تنصفني ببعض الدقائق. يعني أنا أوفد مفوض إلى أربيل شهرين ويا 4 أفراد حماية الدولة تصرف لهم، يروح إيفاد إلى سليمانية سيادة الرئيس، من أربيل إلى سليمانية يومين تروح إيفاد، تصرف فندق في أربيل وفي نفس الوقت فندق في سليمانية ليلتين، وعندي قضية مفتوحة بالنزاهة الآن، تاخذ فندق بأربيل ليلتين وفي سليمانية نفس الليلتين في سليمانية تصرف مخصصات فندق. بس أقول تسبب بهدر كبير للمال العام. حررنا وأعطينا لغيرنا يحكم. ثورة العشرين إن شاء الله سوالي إياها شو اسمه طه اللهيبي. شو إحنا نقوم ونضحي وننطي شهداء ونسلم حكم لإخواننا وما عندنا فرق. لا نقول سواها إخواننا، الهندي أبو العمارة. وعلى قولتهم إحنا لله. اسمعني، العمارة. يشرفك ويشرف غيرك. لا، هو بس أقول لك. لحظة. لحظة، أقول لك. اقل شيء مدرسينا مو طايح حكي بيناتنا، مو طايح ولا مو طايح؟ ثلاث ارباعهم، استاذ نافع، ثلاث ارباع، يقول اكثر استاذ نافع. فهم هذول شنو؟ الناس درس خصوصي جاي متعلم من ذني كلهن، جيب له منهج جديد ما يفتهمه، فما راح يحصل فليسات، فراح يجعل المنهج. يسوي اذا ما يفتهم يسوي. لا سنة اكو ولا اكو شيعة، كلهم هي المشكلة مثلية عمي، اثنينهم مثلية. أتمنى عليكم أن تواصلوا بالطلب والرجاء من الشعب العراقي بأن لا يستخدم الطاقة الكهربائية في التدفئة، سيما ونحن وفرنا المشتقات النفطية اللازمة لتوفير التدفئة، كما أن لا يستخدم الكهرباء في مجال الطبخ مع وجود الغاز ومع وجود الوسائل الأخرى. أنا من ضمن الأخبار اللي جتني مثلا أحد العقود 9 مليون دولار، اعذرني من هذا الكلام، لأمور نسائية، حفاظات نسائية، 9 مليون دولار. أوف عقد. أوف. طبعا هم مبرم من أحد المصارف، وكل هذه المصارف تعمل ست آل يكون.